السلام عليكم. النهاردة هنعمل مقارنة ما بين موبايلين وهنقول المواصفات الكاملة ما بينهم من حيث السعر والمميزات والعيوب. موبايل البوكو الاكس 3 برو وموبايل الشاومي المي ليفل لايت. ويا ريت قبل ما نبدأ الفيديو ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس على الكل علشان يوصلك كل فيديو جديد، ويا ريت دعما منكم لينا ما تنساش اللايك لان ده بيفرق معنا بشكل كبير. شكرا لكم. هنتكلم الاول من حيث تصميم الموبايلين وهنبدأ بموبايل البوكو الاكس 3 برو. الموبايل هنا بيجي بوزن 215 جرام مع سمك 9.4 مللي. هنا فعلا هتلاقي وزن الموبايل تقيل في ايدك وكمان هتحس ان الموبايل ضخم معك. هنا تصميم ظهر الموبايل بيجي من البلاستيك من مادة البولي كربونايت مع وجود الاربع كاميرات الخلفية في ظهر الموبايل وفلاش الليد. الموبايل بيجي بشهادة الاي بي 53 المقاوم للمياه والغبار مع دعم تركيب شريحتين اتصال من نوع نانو 4G. كمان الموبايل مش بيدعم تركيب كارت ميموري زيادة مساحة تخزين، يعني هتركب شريحتين اتصال بدون تركيب كارت ميموري زيادة مساحة تخزين، مع وجود خاصية ال NFC التقارب التلامسي وخاصية الانفراريد التحكم في الأجهزة الكهربائية. وبكده يبقى اتكلمنا عن التصميم للبوكو الاكس 3 برو. هنتكلم دلوقتي عن الشاومي المي ليفل لايت. من حيث تصميم ظهر الموبايل هنا للشاومي المي ليفل لايت بيكون من الازاز مع فريم من البلاستيك. فعلا هنا روعة التصميم لموبايل الشاومي المي ليفل لايت بدون منافس. كمان هنا الموبايل بيجي بوزن 157 جرام اللي هيكون خفيف جدا معاك انت وماسك الموبايل. كمان مع سمك ونحافة الموبايل اللي بتوصل ل 6.8 مللي. فعلا هنا التصميم لموبايل الشاومي المي ليفل لايت هيتفوق على موبايل البوكو الاكس 3 برو بكل جدارة. كمان مع خاصية ال NFC التقارب التلامسي مع وجود خاصية الانفراريد التحكم في الأجهزة الكهربائية. كمان مع بصمة الموبايل اللي هتكون في زرار الباور وأدائها هيكون متميز جدا ومفيهوش أي مشاكل. أما من حيث الشاشة للموبايلين هنبدأ بموبايل البوكو الاكس 3 برو. الموبايل هنا البصمة بتيجي في زرار الباور وأدائها بيكون كويس ومفيهوش أي مشاكل. كمان الشاشة بتيجي من نوع IPS LCD بثقب في منتصف الشاشة للكاميرا الأمامية. الشاشة بتيجي بحجم 6.67 بوصة بجودة فول اتش دي بلس بدقة 1080 في 2400 بكسل بمعدل كثافة بكسلات 395 بكسل لكل بوصة. كمان هنا معدل التحديث بيوصل معاك ل 120 هرتز واللي هتلاحظه بشكل كبير جدا أثناء التصفح أو الانتقال. كمان هنا الخاصية المتميزة جدا اللي هي الدايناميك سويتش اللي هو يقدر يوصلك ل 50 أو 60 أو 90 أو 120 هرتز على حسب الحاجة اللي انت بتستخدمها. من وجهة نظري العيب الوحيد هنا في الشاشة انها بتيجي IPS LCD مش أمولود أو سوبر أمولود، وده طبعا هيكون عيب أول عيب معانا لموبايل البوكو الاكس 3 برو. أما من حيث الشاشة هنا لموبايل الشاومي المي ليفل لايت الشاشة بتيجي من نوع أمولود بحجم 6.55 بوصة بجودة فول اتش دي بلس بدقة 1080 في 2400 بكسل بمعدل كثافة بكسلات 402 بكسل لكل بوصة مع معدل التحديث 90 هرتز واللي هتلاحظه بشكل كبير جدا أثناء التصفح أو الانتقال. كمان مع خاصية ال HDR10 اللي هتديك ألوان وسطوع ممتاز جدا. فعلا هنا ال 90 هرتز هتكون متميزة جدا مع الشاشة الأمولود اللي هتديك ألوان وسطوع ممتاز جدا سواء في مشاهدة الفيديوهات أو استخدام الألعاب. خليني أقولك إن الشاشة لموبايل الشاومي المي ليفل لايت هتتفوق على موبايل البوكو الاكس 3 برو، وده طبعا ان الشاشة الأمولود بتديك ألوان وسطوع ممتاز جدا لو انت بتشوف فيديوهات او بتستخدم ألعاب، وكمان لو بتحب التصوير. فعلا هنا جودة الشاشة لموبايل الشاومي المي ليفل لايت هتكون أفضل من موبايل البوكو الاكس 3 برو. كمان على الشاشة لموبايل الشاومي المي ليفل لايت بيجي طبقة حماية من الجيل الخامس. وبكده يبقى اتكلمنا عن الشاشتين واللي تفوق فيها موبايل الشاومي المي ليفل لايت عن موبايل البوكو الاكس 3 برو. اما من حيث الاداء والمعالج للموبايلين موبايل البوكو الاكس 3 برو بيجي بمعالج من شركة كوالكوم سناب دراجون 860 مع دقة تصنيع بتوصل معاك ل 7 نانومتر. فعلا هنا اداء المعالج بيكون ممتاز جدا اثناء استخدامك للالعاب مع دقة التصنيع ل 7 نانومتر اللي بتكون موفرة معاك في الطاقة بشكل كبير جدا. فعلا هنا اداء الموبايل البوكو الاكس 3 برو بيكون متميز جدا اثناء استخدامك للالعاب. كمان هنا بتقدر توصل للعبة ببجي ل 60 فريم. كمان مع بطارية الموبايل ال 5160 ملي امبير ودعم الشحن السريع بقوة 33 واط. فعلا هنا هتكون بطارية كويسة معاك اثناء استخدام الالعاب وقدرة شحن كويسة، هتشحن الموبايل من 0% ل 100% في خلال ساعة بالظبط.
فعلا اداء موبايل البوكو الاكس 3 برو بيكون متميز جدا اثناء استخدامك للالعاب، كمان مع حجم البطارية وقدرة شحن الوات اللي هتساعدك بشكل اساسي اثناء استخدامك للالعاب. اما من حيث موبايل الشاومي المي ليفل لايت، فالموبايل هنا بيجي بمعالج من شركة كوالكوم سناب دراجون 732 جي مع دقة تصنيع بتوصل معاك ل 8 نانومتر. فعلا هنا اداء الموبايل متميز جدا ومفيهوش اي مشاكل، ودقة التصنيع بتكون مفيهاش اي مشاكل اثناء استخدامك للموبايل. ولكن هنا موبايل البوكو الاكس 3 برو هيكون افضل من حيث الاداء والمعالج وكمان دقة التصنيع. الموبايل هنا لبوكو اكس 3 برو بيكون جاي مخصوص للناس اللي بتحب تستخدم الالعاب، ولكن هنا موبايل الشاومي المي ليفل لايت بيكون للناس اللي مش مهتمة بالالعاب بشكل اساسي. البطارية هنا لموبايل الشاومي المي ليفل لايت بتكون 4250 ملي امبير مع دعم الشحن السريع بقوة 33 واط، وبكده يبقى فعلا موبايل البوكو الاكس 3 برو هيتفوق من حيث الاداء والمعالج وكمان قدرة شحن الموبايل. وبكده نقدر نقول لك ان انت لو بتحب تستخدم الالعاب لفترات طويلة هيكون موبايل البوكو الاكس 3 برو. اما من حيث الكاميرات الخلفية لموبايل البوكو الاكس 3 برو، فالموبايل بيجي باربع كاميرات خلفية والاساسية اللي بتكون بدقة 48 ميجا بكسل. فعلا هنا اداء الكاميرات ما بيكونش قوي جدا، وده لان الشاشة بتكون IPS LCD مش امولود او سوبر امولود، كمان مع نسبة السطوع اللي بتوصل معاك ل 450 نتس. فعلا هنا التصوير او الكاميرات عموما لموبايل البوكو الاكس 3 برو ما بتكونش قوية ومش بتديك الاداء المطلوب، سواء في الاضاءة العالية او الاضاءة القليلة مش هتقدر تاخد صورة كويسة لموبايل البوكو الاكس 3 برو. الكاميرا الامامية بتكون بدقة 20 ميجا بكسل. خلينا اقدر اقول لك لو انت بتحب التصوير او تصوير الفيديوهات عموما، فموبايل البوكو الاكس 3 برو مش هيديك الاداء المطلوب في التصوير، وزي ما قلت لك الموبايل مخصص للناس اللي بتحب تستخدم الالعاب. اما من حيث الكاميرات الخلفية لموبايل الشاومي المي ليفل لايت، فالموبايل بيجي بثلاث كاميرات خلفية والاساسية اللي بتكون بدقة 64 ميجا بكسل. فعلا هنا اداء التصوير والكاميرات لموبايل الشاومي المي ليفل لايت بيكون ممتاز جدا سواء في الاضاءة العالية او الاضاءة القليلة، وبكده يبقى موبايل الشاومي المي ليفل لايت بيجي موبايل متكامل، بمعنى لو انت بتحب تستخدم الالعاب لفترات قليلة وتصوير ومكالمات مفهوش اي مشاكل، ولكن لو بتحب تستخدم الالعاب فقط هيكون موبايل البوكو الاكس 3 برو. الكاميرا الاماميه هنا لموبايل الشاومي المي ليفل لايت بتكون بدقه 16 ميجا بكسل، وادائها بيكون ممتاز جدا في الاضاءه العاليه او الاضاءه القليله. كمان الموبايل بيصور فيديوهات للكاميرا الخلفيه بجوده ال 4K. اما من حيث سعر الموبايلين، هنبدا بموبايل الشاومي المي ليفل لايت. الموبايل بيجي بنسختين، نسخة 6 جيجا رام مع مساحة 128 وبيكون في فئة ال 4500 جنيه، والنسخة التانية بتكون 8 جيجا رام مع مساحة 128 وبيكون في فئة ال 4850 جنيه. أما من حيث سعر موبايل البوكو الاكس 3 برو، فالموبايل بيجي بنسختين، النسخة ال 6 جيجا رام مع مساحة 128 بيكون في فئة ال 4350 جنيه، والنسخة التانية بتكون 8 جيجا رام مع مساحة 256 وبيكون في فئة ال 4750 جنيه. وبكده يبقى وصلنا لنهاية الفيديو. يا ريت لو عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس على الكل علشان يوصلك كل فيديو جديد. شكرا لكم.